الناس بتنزل يعني صوره ابن عماد حمدي وتقول انه ابن حضرتك. ما دي من ضمن حروب اللي... طب ليه؟ ما اعرفش، مش عارف عايزين يوصلوا لايه، مش عارف يعني. طب احنا عايزين نوري الناس هشام الحقيقي. طيب ورينا. يلا بينا الصوره. ده ابن ما هشام. شاء الله. هشام عماد حمدي. مش الصوره الثانيه خالص. خالص. هو ده يا جماعه هشام ابن الجميله ناديه الجندي، ابن طبعا القدير العظيم الله يرحمه. هم بيطلعوا نادر. نادر ده ابن عماد من زوجته الاولى. الاولى. خد بالك؟ فهم لا يحطوا لي بقى صوره نادر ان ده ابني. بتتضايقي من الموقف ده؟ لا لا اتضايقني، اصل الناس بترد خلاص. بالظبط. الناس بترد، عارفين؟ بس ليه يقولوا على واحد تاني مش ابنك؟ ما بقول لك هي نوع من انواع الشوشره اللي هم فاهمين يعني ان هي ايه؟ تاثر عليا. مش هتاثر، مش هتاثر خالص. مش فاضيه لكم. مش فاضيه. من غير